السلام عليكم احلى مشاهدين واحلى متابعين في الدنيا، يا رب تكونوا بالف خير وسعاده. خلاص يا عم، احنا اتقمصنا وزعلنا واستاد القاهره ما انتش لاعب عليه تاني، عشان انت بتتلكك وبتقول كلام مش حقيقي وبتفتري على الملعب وعلى ارضيه الملعب وبتقول عليها ان هي وحشه، علشان انت خايف تتغلب من بيراميدز. فانت بتسبق بقى وتقول علشان لو اتغلبت تطلع تقول بقى ايه؟ اه يابا ارضيه الملعب وحشه وانتوا السبب، انتوا اللي خسرتوني، وارضيه الملعب الياعة دي هي السبب. طبعا كلنا سمعنا تصريحات مستر كولر عن ملعب استاد القاهره، وقال ان الارضيه سيئه للغايه، وقال ان النجيله عاليه، وقال ان ده بيخلي اداء اللعيبه مش قد كده وبيأثر على ادائهم، وقال كمان ان هو ممكن يعرضهم للاصابات، وان استاد القاهره ده المفروض باسم مصر، فالمفروض يكون واجهه مشرفه لمصر، وان الملعب تقريبا ما حصلوش صيانه من فتره كبيره. الناس بقى زعلوا واتقمصوا وقالوا لا طب خلاص يا عم، انت مش عاجبك الاستاد، تروح بقى دورك على مكان تاني نلعب فيه، واحنا هنقفل الاستاد في وشك ومش هتلعب بقى تاني فيه، لحد بقى ما نظبطه ونروقه. زي واحده كده مثلا غضبانه من جوزها، فجوزها راح يصالحها عند اهلها، فبيقول لهم بنتكم بقى قليله الادب ما بتسمعش الكلام. قال له خلاص يا سيبها لما نربيها ونعلمها الادب، بقى تعالى خدها. نفس الشغل ده، شغل القمص ده وشغل الزعل ده. بس القمص حاجه، وانك مثلا تزعل على المكان اللي انت بتديره انه مثلا يتقال عليه غير صالح او يتقال عليه كلام ما عجبكش، دي حاجة، وانك يعني تسيء للناس دي حاجة تانية، او انك تقول كلام مش مسؤول دي حاجة تانية. انت شخص مسؤول، فالمفروض تطلع كلام مسؤول، كلام انت عارف هو ايه يعني، رايح فين وجاي منين. لما تقول ان مستر كولر بيسبق علشان لو اتغلب يجيب الحج في ارضية الملعب، الناس دي ما بتفكرش كده. يعني الناس دي ما بتفكرش كده، الراجل بيفكر في بطولة، بيفكر بطريقة احترافية. الراجل ده بياخد فلوس دولارات علشان ياخد بطولة مع الفرقة اللي بيدربها، علشان يعمل لنفسه تاريخ مع النادي اللي بيدربه. يعني مش هيتحجج ومش هيخاف من فرقة. وبعدين خلي بالكم، يعني خلي بالكم اللي بيتكلموا وبيقولوا هي بيراميدز اقوى والاهلي، لا مفيش الكلام ده يا جماعه. ارضيه الملعب حاجه تانية، واللعيبه على ارض الملعب حاجه تانية، والدوافع حاجه تانية. هم عندهم دوافع والاهلي عنده دوافع، ولكن بتفرق كتير في كواليتي اللعب، بتفرق كتير، بتفرق كتير في شخصيه البطل. الاهلي شخصيته في الملعب غير، مختلفه. ولكن انكم تتقمصوا وتزعلوا وتقولوا لا خلاص ما تلعبش والكلام دوت وشوف لك ملعب تاني، طب خلاص حددوا الملعب بسرعه جدا، وحددوا الاستاد بسرعه، عشان جماهير الاهلي دي ما تتمرمطش وراكم وما تبقاش عارفه هي رايحه فين يعني، وهتروح ورا فرقتها فين. ما كده كده بيراميدز ملهاش جمهور الا اذا كان في فرقه تانية تبعت لها شويه جماهير سقف. فاذا حصل ده الجمهور يبقى عارف هو رايح فين ويشجع فرقته فين، ما يقعدش بقى ايه يفكر طب احنا هنروح فين. الناس دي بتجهز نفسها، بترتب نفسها من بدري، وبيبقوا عارفين هم رايحين يشجعوا فرقتهم فين، سواء جمهور الاهلي او الزمالك يعني. فخلينا بقى نعرف بسرعه الملعب اللي هتسمحوا لنا نلعب فيه فين. اما بقى المشكله التانية بتاعت بيراميدز برضه، فهو كابتن ابراهيم عادل. يعني فرقه بيراميدز بتقول ان احنا ما عندناش بديل لابراهيم عادل من الناحيه الشمال، وان رمضان صبحي طبعا عارفين ان هو موقوف وهو البديل الوحيد، فاحنا محتاجينه ومش عايزينه يسافر مع المنتخب يوم الجمعه. احنا عايزينه بقى لا المفروض هيسافر الاربع تقريبا. فالمهم احنا مش عايزينه يسافر، واحنا نصفره براحتنا زي ما قلت لكم الكلام ده قبل كده. بس المره دي الكلام على لعيب واحد وهو ابراهيم عادل، يعني ما يسافرش مع المنتخب وبعد الماتش يبقى يسافر. تمام. بس الكلام ده بقى هيتطبق على الاهلي برضو. يعني الاهلي مثلا ممكن يقول لك لا انا عايز كوكا، عايز الدبيس، عايزهم بقى محتاجهم، انا برضو عندي اصابات وعندي غيابات وعندي ناس برضو موقوفه، وعندي ناس مخصم معاهم، فانا عايز الاتنين اللعيبه بتوعي، ده حقي. والكلام كان واضح من كابتن خطيب ان هو لو بيراميدز سحبت لعيبتها اللي هي تحت السن من المنتخب الاولمبي، انا كمان من حقي اسحب لعيبتي حتى لو انا مش محتاجهم، بس اسحبهم. ما هي بقى الايه الشغل طالما القانون ما بيتطبقش على الكل، يبقى شغل العند بقى وشغل الحاجات دي يحصل عادي،
عادي جدا، ما تستغربش. هنشوف ايه اللي هيحصل. حاجة مهمة عايزة اتكلم فيها وسعيدة بيها جدا. لقاء استاذ حتحوت، هاني حتحوت، وكان معاه على التليفون الدكتور وليد دعبس. بصراحة أستاذ هاني حسسني إن هو كده فكرني بالمحقق بتاع الأفلام الأجنبي. كان بيتكلم ويسأل أسئلة في مكانها، أسئلة منطقية، كان مركز جدا في كل سؤال بيسأله، ومركز أكتر في كل إجابة كان بيجاوب عليها الدكتور وليد دعبس. حسيت من اللقاء كده إن أنا فهمت حاجة، ان انا يعني بدات اجمع شويه حاجات عكس خالص اللقاء بتاع استاذ ابراهيم. جمعنا شويه حاجات، استفدنا. استاذ هاني حتحوت كان بيتكلم بجديه جدا، كان بيسال الاسئله في مكانها، ومركز جدا. انا بشكره فعلا، اتكلم بجراءه وما كانش قلقان، وكان واخد الموضوع جد كده. اي نعم هو زعلان وحزين، ولكن كان حاطط الموضوع يعني زي امانه كده في رقبته. بدانا نفهم شويه حاجات، بعدها سمعنا ان استقاله دكتور وليد دعبس، استقاله اقاله مش هتفرق، بس بنقول ان بدات تندع. ولكن في رساله وجهها استاذ هاني بعد ال 45 دقيقه اللي كان معاهم استاذ دكتور وليد دعبس على التليفون، وقال سجلوا ال 45 دقيقه دول، سجلوهم علشان ممكن نحتاجهم في وقت من الاوقات. ما اعتقدش ان هو كان بيوجه الرساله دي لفريق الاعداد في القناه، اكيد كان بيوجه الرساله دي لحاجات تانية ولناس تانية. عايزاهم ياخدوا بالهم بقى الناس التانية دول. يعني على سبيل ان احنا نقول حاجه مفرحه كده في نهايه الفيديو، اسبانيا في النهائي. اسبانيا في النهائي، اسبانيا فازت النهارده على فرنسا 2-1. وانا بحب المنتخب الاسباني ده جدا، بحب لعبه وبحب طريقته، يعني بعشق المنتخب الاسباني بعد منتخب مصر. المنتخب الاسباني بالنسبه لي هو احسن منتخب بحبه بعشقه. فاسبانيا في النهائي دي حاجه تفرح جدا. وعايزه اقول لكم بس كلمتين كده في الاخر يا جماعه. في حقوق انت تقدر تجيبها بنفسك، وربنا يقدرك ان انت تجيب حقك بايدك. وفي حقوق ربنا يسخر لك حد ان هو يساعدك ان انت تجيب حقك. وفي حقوق ما يقدرش يجيبها حد غير ربنا، ربنا وحده هو اللي يقدر يجيبها. فيا ترى حق احمد رفعت في انهي واحد من دول؟ طبعا احمد راح مش هيقدر يجيب حقه بنفسه. هل ربنا هيسخر له حد يجيب له حقه بعد ما مات، او في انتظار ان ربنا يجيب له حقه ان شاء الله في يوم من الايام؟ تصبحوا على الف خير.